في اليكس حاطط مثل، شوف على الاناني هدول مشان يطلع الصوت موتور. اسمعوا الصوت، شو هالموتور الخرافي. يلا حبي عشت عشت، بس دير بالك ال electronic ها الكهرباء. شو حبي؟ شفتوا بابا هذا رقم الفيلا ضوء. هي okay هي تبع الانترنت، تبع شركة الاتصالات هي. شيل قلبه انا. هي 195. يا عيني على الاجواء ما احلاها ما شاء الله. يا عيني يا عيني والله اليكس على باله الشاكريه لك، مو تكرم عينك يا بطل. والله احلى اكلة شاكريه لالكس. ما وصيت على اللحم وعلى الطريق، بس انا شو عبالي؟ عبالي الباميه. يا سلام على الباميه يا سلام. وهي طلعنا طنجرة الضغط لاني وصيت على اللحم مشان شو؟ بما انه تكنسل هداك الطلب عندي فطلب جديد، وصيت على اللحم مشان نسلق اللحم. حنسوي اليوم اكلتين، اكلة عبال اليكس يلي هي الشاكرية والرز، وانا عبالي البامية مع اللحم. اما البامية شو طيبة، شو طيبة، بتشهي مع الفلفلة الخضراء. ميمي حطينا 4 كاسات رز، كاسة شعيرية. يا سلام سلم، يا سلام سلم. أليكس انت مين هذا؟ ادم ضحك. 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 انت مين هذا؟ ادم القدومي فات على الحمام دخيل قلبه. يا سلام على الاجواء يا عيني. اليوم ان شاء الله اكلنا رح يكون برا، بس يجهز الاكل نظبط السفرة هون لانه الاجواء خرافية حرفيا. يا سلام سلم. نظبط السفرة هون على الاجواء اللي بتجنن. اليوم اكلنا هون ان شاء الله. يا جماعة نور بغرفتها ومو دريانة شو عم يصير تحت. الله وكيلكم تنزل تنصدم هلا. والله لا تنصدم هلا. شو صدمة؟ تقول عصام يا حبيبي يا محلى يا محلى الريش لو وصلوا. عصام بده يعمل طبختين هلا، طبختين خرافيات والله. بس الاولاد ما كثير بيحبوا البامية. انا من عشاق البامية، كثير كثير طيبة خرافية والله. هاي الاسوارة بتتكبر وبتتصغر، ونفس الشيء الخاتم. شوفوا حلو، بس الخاتم لازم اصغره مشان يجي على قياس اصبعي. شوفوا الخاتم هيك، والاسوارة نفس الموديل. حبيتها. شوفوا حلوين، هذول بيجوا مع بعض هن الاثنين. وكمان خليني افرجيكم، هاي حلقات، بس ليش كأنه وحدة بس؟ كيف هيك؟ كأنه بس وحدة. والله بس وحدة، عن جد ما بمزح، بس حبة وحدة. كيف هيك؟ المفروض يكونوا تنتين. وين التانية؟ مو موجودة، ما في غير وحدة بس. شوفوا ما أحلاه، شايفين؟ كتير حلو، هلال صغير، شايفين كيف؟ وبعدين هيك جاية لتحت. بس انزعجت، ليش بس واحد؟ يعني واحد بحط بس طرف واحد، يعني واحد حلق. غريب، استغربت صراحة. عادي يعني أنا جايبة أصلا كذا حلقات فما في مشكلة. واحد بعتولي بالغلط إنه حبة وحدة ما بيأثر. كمان هدول بيجوا مع بعض. شوفوا هي الحلقات كمان هلال ونجمة، ونفس الشيء معهم سلسال كمان من نفس الموديل. يعني هدول طقم بيجوا مع بعض، الحلقات والسلسال. وكمان هذا والله هاد شكله حلو. يعني كل يوم يومين بنبدل، نلبس اكسسوار شكل. اوه هذا حلو والله، شوفوا الحلقات ما احلاهم، كثير حلوين. هدول شوي طوال ونعومين، يعني انا بحب دائما الشيء الناعم سبحان الله. ومعهم كمان هذا السلسال نفس الموديل كمان، معلقين مع بعض الحلقات. ايوه كمان نفس الشيء، السلسال ناعم وفيه هي مثل يعني نفس الحلقة. بس والله حلوين كثير، بجننوا، حلوين وناعمين. كمان هذا السلسال شوفوا ما أحلاه، هو نفس المبدأ تقريبا، بس كل واحد يعني فيه نقشة بتختلف عن الثاني، بس هن فعليا نفس المبدأ. شفتوا؟ هذا حلو والله. وكمان أخذت معه حلقات لبقتهم يعني معهم. جبت هدول بصراحة فكرتهم خاتم وإسوارة، عم بعدين طلعوا لا مو خاتم وإسوارة، طلعوا إسوارة وهذا اللي بينحط هون على الإيد. أنا فكرتهم مو حاطين واحد صغير واحد كبير على الصورة، شو فكرت؟ قلت أكيد هدول خاتم ومعهم إسوارتهم مثل اللي فرجيتكم إياهم هلا من شوي، فطلع لا هي إسوارة وهي اللي بنحطها هون هيك. بصراحة ما كتير عجبوني، يعني ما حبيتهم كتير هدول. الإسوارة ما بها شي، بس لونها ما كتير عجبني، حسيتها مدري كيف. هدينك اللي ورجيتكم اياهم قبل حسيتهم احلى، بس والله هيك يعني حسيتهم قبل الاول انه خاتم واسوارة على الصورة، ما ركزت. اهلين بالحب، محضر لك مفاجأة خرافية حبي. ما حبي سمعت صوت تيتيت. شو تيتيت؟ دغري ركضت ركضت. الله عليكي، سمعتي صوت تيتيت ركضت ركضت، سمعت طنجرة الضغط. حبي أليكس يا عمري والله مشانه انا عباله قال شاكرية باللحم. شاكري؟ صحيح، شاكرية باللحم، هذا روح قلبه دخيل قلبه انا. الشاكرية. وانا ما راح اسوي شيء الي، بس يعني راح اسوي لقمة بامية، لقمة لقمة بامية، لقمة بس. اي والله البامية. مع كليين لحم. البامية اللي بيعملها عصام لقمة لقمة بس. اي والله سوي لنا بامية، الله يسلم ايديك يا لك تقبشي قلبي والله، تاكلي احلى بامية والله. والله من تحت ايدين عصام. والله احلى بامية خرافية. البامية من تحت. بس والله الريش اليوم ما وصلوا الريش. عادي. زعلوا. المرة الجاية بنجيبها. ليش انت ليش لا اله الا الله، ليش مأجلة حياتنا لرمضان حبي؟ لا قصدي مشان نعمل اشياء حلوة برمضان. مأجلة حياتنا لرمضان، لا حول ولا قوة الا بالله. حبي برمضان على فكرة، برمضان بدي اعمل انا هون 15 طبخة. 15؟ قلت لك هذا رمضان مو نيالك، رمضان مو نيالك. ها هي الطناجة، شوفي تعي شوفي، كله جاهز عم نستنى اللحم، كله جاهز عم نستنى اللحم. شوفوا يا جماعة، الرز، الشعيرية، البصل، الثوم للبامية، البامية، طناجر، صحون، معالق، زيوت. هدول طنجرتين خالص عمرهم كمان رح نبلش. إيه بس عندي اثنين ما فيهم شيء. شوف هلا هلا هي ما فيها شيء، بس هي مقحطة شوي. طب انا هدول صاروا عندي من لا صار لهم زمان عنا هدول، لازمنا طقم جديد. ايه لازمنا طقم جديد، صحون جديدة. بدك نرجع بنجيب نفسهم، بس غير لون، يعني نشكل. إيه نفسهم بس غير لون. ايه صح نشكل. عرفتي؟ بركي بنلاقي نفس اللون المطبخ كمان حلو. حلو حلو. لك حبي انا بفهم عليه والله. بدي لبسة تلبيسة مرتبة للمطبخ. صوت تيتيت. شغلنا التيتيت بس عم نستنى اللحميت، عم نستنى اللحميت نحطها مشان تصير تيتيت. يا عيني عليكي، يا سلام سلم. لازمنا طقم الطناجر، لازمنا على فكرة في عندنا جاط بيركس كمان خالص عمره، لازمنا 15 جاط بيركس. عرفتي؟ ليش 15 جاط بيركس؟ قصدي لازمني جاطات، دائما الجاطات هدول اثنين ما بيكفوا البيركس، بدي لازم يكون عندي اقل شيء 4. لك لا بجيب جاطات مو تبع الفرن. اللي شفتهم هذيك المرة حبيتهم لونهم ابيض. بالله عليك اي شيء بتحبي للمطبخ جيبيه. ما تهدي، ما توقفي، يعني لا تراجع، لا استسلام، لا استعلام، لا استسلام. معناها يا جماعة التجهيزات كلها عم رابطها لتيجي سيارتي. ليش؟ لأنه بحب لما انزل اعبي الباكاج للمطبخ. انا سيارتي ما خرج للمطبخ. لا سيارتك ما خرج مطابخ، انت سيارتك خرج ماسكات. ايوه ماسكات و make up. ايه make up وتنظيف بشرة وحركات و relaxation. يا سلام على الزيت، شوفوا لي اللمعان ما شاء الله. لا هدول اليوم تفضوا، بعرف نظفوا. كل اليوم. المطبخ كلهم مسحوا الخزاين. المطبخ كله تعزل اليوم يا جماعة، شوفوا كله على رمضان، كله ترتب، كله ها كله تفضى، كله مسح، كله مسح ما شاء الله. المطبخ مروق، شوفوا كله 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 نزل، كله تمسح. هي بدي احط فيها الحبشتكلات. يا سلام سلم، كله الترتيبات، كله المطبخ عميل معلمة، عميل معلمة. يا سلام يكون عم نطبخ على نظافة. الله عليكي، الله عليكي. ها كله هون ترتيبات، حركات. هدول كمان تبع موالح وحركات وحبشتكلات. ها شوفوا حتى سقف البراد عميل معلمة، شايفين؟ نفرجيكم كل التفاصيل. ها شايفين؟ شوفوا لكن نظافة وطافة. رمضان كريم. كله هون شوفوا، شايفين؟ كله هون ترتيبات، كله السكاكين. ها كله هذا كله طالع، هذا هون كله. هلا هي امتى حتضل هون هيك؟ اليوم رح ضبها. امتى هلا تبع الكشك اليوم رح ضبها. يعني؟ هي يعني عادي لازم تضل على الشمس، بس بلشت نشفت يعني. لا نشفت اليوم، نضبها اليوم. نحطها بعلبة. نرجعها على تراميز اليوم. نفسه هذا هو تبعها، هذا رجعية عليه. هو كانت فيها شوي شوي انت بالمعلقة، عرفتي؟ okay. بالمعلقة اخر شيء بتنزليهم بهذا شفتي اللي بتصبي فيه الزيت؟ اذا بدك اخر شيء، اذا بدك يعني تحطي، بس انت بمعرفتك يعني. هي نوش معك مدام، مدام، هلا بالمدام والله. ايوه ايه وحده وحده هيك. بس هي بتطول معك، جيبي هذيك الثانية احسن لك. اذا لا لانه هي دايرة صغيرة عادي. لا اله الا الله. مو هي، وين هذيك المعلقة؟ نفس هي السولة. ما نكون خلصنا نحن. ايه حلال عليكم، حلال عليكم. لانه عصام اذا ما غرف هيك ما يصير. ها طب خلص مش الحال، مش قربي، وين مش مش الحال يا عم، عم تكب. هلا انا عم كب؟ ايه لا لا بدها تعلق، ما فينا ما تعلق. شوف مين عم يحكي هو. انت ابو التعليق، انت ابو التعليق. هو لانه انا ابو التعليق انت ما بصير تعلقي. لا بلا، خلي التعليق عندي بس. قصدي شوف مين عم يحكي، انت ابو التعليق اصلا. والله ريحتها بتشهي. لا ليك نشفت، هي كانت مرطبه شوي، مش حالها. مثل بتشبه الجميد تبع. عمل لك هي مثل وينها مخشوشه بالسويد، عرفتي؟ بس انتم بتحطوا لها خبز. شو اذا حبيتي تحطي خبز. ميمي اللحم على السريع. ميمي اجى اللحم هلا، اللحم لحال او بتحبوا تقلوه بالزيت، يعني طريقتين. بس اذا قليتوه بالزيت لازم ينسلق الشاكريه وللباميه، واستخدم من مرقه اللحم للشاكريه وللباميه. ويا سلام سلم. والله حبي كان بدنا هي بطني عم يستناني، عم شوف هون انا هدول الحبشتكلات اللي بحبهم، الثوم والبصل. يا عيني يا عيني حبة الرز ما شاء الله ما شاء الله، ولا حبة البامية. يا جماعة هلا تأكدت وطلعت هي بالفعل انه بتجي حبة واحدة ما بتجي حبتين، وهي هاي يعني اللي لونه ما بيروح، عرفتوا كيف؟ بس هي هي هيك بتجي وحدة انه بتنحط على الايدين مثلا، انه مو في منهم بيعملوا كذا ثقب.